لقد ارتكبت القوات الروسية أخطاء واعتقد أنهم سيستخلصون النتائج الضرورية. إنه وضع مثير للاهتمام للغاية. إنه أمر مخزن. تلك التصريحات لم تخرج من زعيم غربي معارض لروسيا ولا حتى من محلل عسكري يراقب الحرب الروسية الأوكرانية عن كثب، بل أطلقها واحد من أشد مناصر الرئيس الروسي فلاديمير بوتين، وفي ذات الوقت لديه جنود يقاتلون مع القوات الروسية على الجبهات، وهو الرئيس الشيشاني رمضان قاديروف، الذي أطلق التصريحات لينبه للخطر في الحرب ويؤكد أن كييف استعادت زمام المبادرة وعلى روسيا التحرك. تصريحات قاديروف رد عليها الكرملين بقوله أن بوتين اطلع على تقارير الوضع العسكري بشرق أوكرانيا، لكن اطلاع بوتين على المجريات لا يكفي حاليا. فموسكو وبعد 7 أشهر من الحرب الطاحنة وبعدما سيطرت على مناطق شاسعة من الأراضي الأوكرانية تخسر تباعا وبفترة قصيرة وتجبر على الانسحاب. ضربات أوكرانية مضادة غيرت الموازين وأعادت الكفة لكييف بعد أشهر من الانكسار، وهدوء عاشته الجبهات لم تبادر فيه أوكرانيا الهجوم من قبل، لكنها اليوم تعود لتفتتح الحرب من جديد وتضع روسيا أمام خيار إعادة رسم خططها من جديد وتوجيه ضربات جديدة في مواقع مختلفة من البلاد. فهل تشعل كييف بذلك الهجوم الحرب من جديد؟ وما هو سر التوقيت في الهجوم المضاد؟ وكيف سترد موسكو بعد الانكسار؟ هو أكبر تقدم وانتصار للقوات الأوكرانية منذ انطلاق الحرب، فمنذ دخول روسيا للأراضي الأوكرانية في فبراير من العام 2022 نجحت بكسر الكثير والكثير من خطوط الدفاع الأوكرانية والسيطرة على مناطق واسعة خصوصا شرق البلاد، حتى أنها دخلت في خطط حقيقية لضم تلك الأراضي إلى روسيا أو منحها الحكم الذاتي تحت غطاء الاتحاد الروسي، في وقت كانت القوات الأوكرانية تدافع بشراسة عن العاصمة كييف، والتي ركزت موسكو في البداية هجومها عليها، لكنها فشلت في تحقيق أي تقدم وانتهى بها الأمر بالانسحاب من محيطها، وهو الانسحاب الذي منح الأوكرانيين الوقت لإعادة ترتيب القوات والخطط قبل تنفيذ الهجوم المطلوب. أوكرانيا وقبل أيام قليلة كانت تعتبر أكبر الخاسرين في تلك الحرب، إذ وصفت بأنها عاجزة عن استعادة أي من أراضيها، وأن استمرار خريطة السيطرة على تلك الحالة سيعني بطبيعة الحال سقوط مناطق جديدة مستقبلا، خصوصا أن روسيا تثبت قواتها بشكل فعلي وقوي، ما قد يصعب المهمة على كييف كثيرا، بالإضافة لتراجع الدعم الغربي عن السابق وظهور تقارير متنوعة تشير إلى فشل الجيش الأوكراني باستخدام الأسلحة الغربية التي وصلت، وحتى عجزه عن استخدام طائرات بيرقدار التركية المسيرة، وأنه بدلا من استخدامها كلها استخدم جزء بسيط للغاية. كل هذا جاء تزامنا مع فشل أي مفاوضات بين كييف وموسكو للتهدئة وتأكيد الجميع أن طريق الدبلوماسية مغلق والسلاح هو الفاصل. وبينما كانت تشير التقارير لهزيمة أوكرانيا واكتساح الروس تغيرت كل الموازين. عادت كييف للجبهات من جديد لتستعيد آلاف الكيلومترات بسرعة كبيرة، في وقت كانت تعتقد روسيا أن عدوتها لن تكون قادرة على القتال، ما سبب شرخا داخل القوات الروسية التي تفاجأ البعض منها بالهجوم ووجده البعض الآخر متوقعا وسببه إهمال القوات على الجبهات. فماذا حدث في الأيام الأخيرة بالتحديد؟ الضربة الأوكرانية ترتكز بشكل كامل على المكان الغير متوقع للروس. العملية بالكامل بدأت في أوائل شهر سبتمبر، حيث شنت في البداية هجوما مضادا على منطقة خيرسون جنوب البلاد، لكن الهجوم لم يسفر عن الكثير من النتائج، لذلك قررت في البداية التكتم الكامل عن الأخبار، إذ منعت الصحفيين من الذهاب إلى الجبهات وصادرت جميع الكاميرات التي كانت بحوزة بعض الجنود، وذلك لتؤمن عدم وصول أي تحرك للقوات الروسية من خلال مواقع التواصل.
ففي الوقت الذي استمر فيه الهجوم الأوكراني على خيرسون جنوبا، انطلق هجوم جديد شرق سلوفيانسك في دونباس، أحد أبرز معاقل القوات الروسية. وبعدها بأسبوع واحد اندفعت القوات الأوكرانية بهجوم جديد على خاركييف شرق البلاد، وهنا حدث الانتصار الذي أراده الأوكران. إذا فتحت في ذات الوقت 3 جبهات كان أشدها في خيرسون، وهو ما خدع القوات الروسية التي وجدت أن كييف تريد السيطرة عليها لترسل إليها التدعيمات على حساب جبهة خاركييف القريبة من الحدود الروسية، لتكون النتيجة انكسارا للجبهات الروسية في خاركييف وانسحاب القوات نحو دونتسك والأراضي الروسية، وتصبح القوات الأوكرانية على بعد 50 كيلومترا من الحدود مع روسيا فقط. تكتمت موسكو في البداية ورفضت الإعلان، لكنها وبعدما أطلق الرئيس الشيشاني رمضان قاديروف تصريحاته أجبرت على الاعتراف من خلال خرائط ظهرت في التلفزيون الرسمي الروسي تظهر تراجع القوات الروسية بشكل كبير في خاركييف، لتعلن بذلك الخسائر والانكسار للمرة الأولى منذ بداية الحرب. أوكرانيا من جانبها وبعدما تكتمت في بداية الهجوم، إلا أن الصور التي نشرها السكان في المناطق المسترجعة أجبرت وزارة الدفاع على الاعتراف بسيطرتها اليومية على عشرات البلدات. وفي كلمة وجهها إلى الأمة بمناسبة مرور 200 يوم على بدء العملية الروسية، شكر الرئيس زيلينسكي القوات الأوكرانية التي حررت المئات من المدن والبلدات، لا سيما بالكاليا وإيزيوم وكوبيانسك، وذلك في إشارة إلى 3 مناطق استراتيجية استعادها الجيش في الآونة الأخيرة. استعادة الجيش الأوكراني مدينة إيزيوم من شأنها أن تشكل نكسة كبيرة للقوات الروسية في شرق أوكرانيا، إذ تشكل تلك المدينة مركزا مهما لسكك الحديد كان قد استولى عليها الروس في الربيع بعد معركة دامية استمرت أسابيع من أجل نقل العتاد والمؤن. بدورها تعتبر كوبيانسك ذات أهمية استراتيجية كبيرة أيضا بسبب خط سكة الحديد المباشر الذي يصل المدينة بروسيا. فالبلدة الواقعة على بعد 120 كيلومترا جنوب شرق خاركييف تعتبر مركزا لنقل الإمدادات إلى القوات الروسية، وخسارتها تشكل بالتالي نكسة مؤلمة لموسكو. وبحسب عدد من المراقبين فإن القوات الأوكرانية صممت عمدا على الذهاب بشكل أعمق خلف الخطوط الروسية لعدة أسباب، منها رفع الروح المعنوية للجنود وتحقيق انتصار واضح من حيث الخسائر في القوات الروسية وحتى المناطق التي سيطرت عليها. السيطرة على تلك المناطق وإجبار الروس على الانسحاب جاء في ظل تنسيق قوي مع الغرب بالنسبة لأوكرانيا، حيث ذكر سيناتور أمريكي أن الهجوم الأوكراني كله نفذ على أساس تقارير استخباراتية مشتركة بين أمريكا وبريطانيا وأوكرانيا، وقال أن النتائج كانت محددة من قبل انطلاقه، كما أن واشنطن دفعت هي والدول الأوروبية قبل مدة بدعم عسكري كبير لكييف لتنفيذ الهجوم، ما مكنها من ضرب الروس في لحظة وصفت بالمفاجئة. وتحت عنوان نحن مستمرون بالتقدم، ظهر الرئيس الأوكراني من جديد ليعلن عن انتصارات أخرى لجيشه، قال فيها أن قواته نجحت في استعادة 6000 كيلومتر شرقي وجنوب البلاد، وأنها لا تزال تتقدم بشكل متسارع على حساب القوات الروسية، في وقت قالت فيه تقارير أمريكية أن القوات الروسية شوهدت للمرة الأولى وهي تنسحب نحو الأراضي الروسية في حالات فرار كبيرة لم تحدث منذ انطلاق الحرب في فبراير الماضي. كما أن التقدم في منطقة دونتسك الاستراتيجية للغاية بالنسبة للروس يعتبر الانتصار الأهم للأوكران، فقد عرفت المنطقة من قبل انطلاق الحرب بأنها منطقة عصية على القوات الأوكرانية، كونها من المناطق الانفصالية الموالية لروسيا والمدعومة منها. وعلى الرغم من كل تلك الانتصارات التي تحققت سريعا، يوجد العديد من التساؤلات عن التوقيت وفرصة البقاء في تلك المناطق. أوكرانيا لم تنفذ الهجوم فقط بناء على التقارير الاستخباراتية الغربية، بل لأسباب أخرى دفعتها لتعجيل ذلك الهجوم،
بأسرع ما يمكنها، إذ توصف أوكرانيا في الأشهر الأخيرة بأنها في المرحلة الذهبية من الدعم الغربي لها، وهو الدعم الذي قد يتبدد في أي لحظة في الأشهر القادمة، والسبب روسيا نفسها التي أغلقت صنابير الغاز بوجه أوروبا، وقد تسبب لهم أزمة طاحنة وعاصفة في الأيام القادمة، إذ تعلم أوكرانيا بالفعل بأن الدعم الغربي لن يدوم في قادم الأشهر. فمنذ الآن تواجه أوروبا أزمة طاقة كبيرة ومتعبة ومكلفة في ذات الوقت، سترتفع فاتورتها بشكل أكبر في فصل الشتاء بحثا عن الدفء الذي قطعته روسيا عن القارة العجوز كلها، ما سينعكس بشكل مباشر على الدعم الغربي لأوكرانيا في المجال العسكري، إذ تطالب كييف منذ فترة بتزويدها بالمزيد من الأسلحة النوعية. ورغم محاولات واشنطن تأمين ما تحتاجه كييف من الأسلحة، إلا أنها لن تكون قادرة لوحدها على دعمها لمواجهة روسيا بشكل مستمر، وفي ذات الوقت تطوير ترسانتها التي تخسر يوميا أسلحة وذخائر وحتى جنودا وآليات ثقيلة. يضاف لذلك أن الهجوم الأوكراني يمكن وصفه بالاستباقي قبل عودة الروس للهجوم من جديد، إذ يرى مراقبون أن توقف الروس عن التقدم خلال فصل الصيف يأتي لمعتقدات وتكتيكات راسخة لدى الجيش الروسي تنص على أنهم أسياد القتال في فصل الشتاء والطقس البارد للغاية، ما يعني أن موسكو ستستعيد زمام المبادرة خلال فصل الشتاء القادم، وحينها لن يكون بمقدرة الأوكران التقدم في المناطق التي استعادتها حاليا، حتى أنها من الممكن أن تخسر مناطق جديدة في مختلف أنحاء البلاد، وهو الأمر الذي لا تريده كييف نفسها ولا حتى الغرب الداعم لها، الذي يرى بتقدم روسيا لمتر واحد جديد ورقة ضغط أكبر على كل القارة الأوروبية التي باتت ترضخ اليوم لمطالب موسكو فيما يخص ملف الطاقة. هجوم أوكرانيا المضاد قد يكون المعركة الحاسمة في الحرب الروسية الأوكرانية، أو قد يتحول للمعركة الافتتاحية للحرب الجديدة على الأراضي الأوكرانية، حيث تشير بعض التقارير إلى أن الانسحاب الروسي السريع قد يكون مخططا من قبل موسكو، ولم يأتي بسبب الضربات القوية والدقيقة للجيش الأوكراني، وإنما نابع عن خطط وضعتها موسكو منذ بداية الحرب لتستخدمها في تلك اللحظات، خصوصا أن بعض المناطق تتمتع فيها موسكو بولاء مطلق لها من قبل الجماعات التي تسعى للانفصال عن أوكرانيا والانضمام إلى الاتحاد الروسي وتأسيس جمهورياتها الخاصة. من جانب آخر يرى الغرب أن تقدم أوكرانيا الأخير سيشكل حملة ضغط على بوتين شخصيا، وذلك بعد صدور الأصوات المعارضة لاستراتيجية الحرب والانسحابات السريعة، والتي أتت على رأسها تصريحات الرئيس الشيشاني قاديروف الذي هدد بالنزول لأرض المعركة لاستعادة المناطق التي سقطت بيد أوكرانيا، بالإضافة لبعض التصريحات الداخلية التي نددت بالانسحاب ووصفت الحرب بالعبثية التي سببت الخسائر في الأرواح والعتاد، وقد تخسرها روسيا في لحظة مفاجئة كما حدث في خاركيف. لكن كل ما يحدث يبقى توقعات واحتمالات، فأوكرانيا لم تثبت سيطرتها الكلية على المناطق الجديدة، وقد تخسرها بسرعة أكبر من التي استعادتها بها، وفي ذات الوقت لا يزال بجعبة روسيا الكثير من الأسلحة والخطط التي قد تدفع بها. ويبقى فصل الشتاء أحد أكبر الرهانات التي تراهن عليها روسيا، وينتظره بوتين على أحر من الجمر ليشاهد أوروبا تعاني من جهة ويستفرد في الهجوم والقضاء على أوكرانيا من جهة أخرى، لتبقى بذلك أرض المعركة لها كلمة الفصل بين الطرفين.